جاهز من هاللحظة. وممكن ان بس مو احل السرايا بس والباقي يبقون. لا، هالمرة ما اسوي. اخير واحد انا احل السرايا اذا حلوها هم البيشمركه والحشد الشعبي. والبيشمركه تعتبرها ميليشيا ايضا؟ ميليشيا. هم حرس اقليم بالدستور. ميليشيا. ميليشيا. لا تخليني اكررها مرة ثانية، اخاف يزعل. طيب. ما دام مو جيش وشرطه، ميليشيا. بس رسمية مو رسمية هذا امر اخر. الدستور يسميها حرس اقليم. حرس الاقليم الجيش والشرطة. شيعي يحمي الاقليم وكردي يحمي الجنوب. بعد هو هاي الدولة. مو انه الكردي يحمي الاكراد والشيعي يحمي الشيعة والسني يحمي السنة، هاي مو دولة. هاي خرط.